الرياضي اللي رفع دعوى قضائيه ضد الهبطي. عطينا سي حسن هاد الملابسات ديال الدعوى القضائيه اللي رفعها النادي ضد اللاعب ديالو السابق، اضافه جديد فريق الرجاء الرياضي. نتفاعل معك. هو اخي مصطفى، تحيه لك مجددا. بالنسبه لفريق رجاء الرياضي، كان تصريح اللي سمعنا ليه في وقت سابق ديال الهبطي، واللي يعني وجه اتهامات المكتب المسير لفريق رجاء الرياضي، وقال بانهم استعملوا طرق غير شرعيه باش يضغطوا عليه لكي يتنازل على جزء من مستحقاته الماليه. ده بالنسبه بطبيعه الحال وجهات النظر ديالو. اليوم ناس الرجاء ردوا عبر بلاغ رسمي وقالوا بانهم غادي يلجؤوا للقضاء، اللي معني لان يعني قالوا بان اللاعب ديجا جابوا ليه مجموعه من العروض انذاك باش يمشي، ما بغاش يمشي يتباع، ودار لهم مجموعه من العراقيل، وشاروا الى ان الهبطي طيله مقامه بالرجاء خلق مشاكل بالجمله وبالتقسيط. هذا موقف الرجاء وهذا موقف الهبطي. اعتقد القضاء مصطفى هو اللي غادي يكون فيصل. الى عند الهبطي ادله تثبت بان مسؤولي الرجاء ضغطوا عليه بشي طرق لا شرعيه، غادي يعطيهم القضاء. الا ما كانش عنده فغادي يدخل انذاك الدائره ديال التشهير وكيتحمل المسؤوليه ديالو. اذن هذا الملف الان اصبح بيد القضاء. بودريكا كان شار بان زينباور، والحمد لله كنا هذا الخبر يعني هضرنا عليه هنا، قال لك زينباور راه مستمر مع الرجاء وعنده عقد ديال سنتين، وكل ما كيروج حول الرحيل ديالو مجرد كلام يعني اسهم الصحه. وقال لك بان الفريق يعني كيوجد على واحد المعسكر اللي غيكون في الصيف في اسبانيا، وغتدخلوا واحد المقابله كذلك وديه مع احد انديه اسبانيا في اطار الاستعداد للموسم المقبل للرجاء الرياضي. غيكون ممثل ديال كره القدم الوطنيه الى جانب الجيش الملكي بدوري ابطال افريقيا، وكذلك الرجاء ان شاء الله الموسم المقبل باش تتحمر لنا وجهنا في دوري ابطال افريقيا اللي هي الجيش الملكي. خص تكون تعزيزات التي تليق بقيمه الفريق، لاعبين اللي يجيو كذلك ويعاونوا الدراري اللي كاينين الان باش يعني ينافسوا على اللقب. ونتمنوا ان النسخه المقبله لدوري ابطال افريقيا اللقب يكون مغربي، سواء باقدام لاعبي الرجاء او باقدام فريق الجيش الملكي. الرجاء كذلك انتظروا مقابله الاحد المقبل، ثمن نهائي كاس العرش، ملعب البشير بالمحمديه، كتجمع الرجاء وشباب محمديه. لجنه البرمجه كنوقعت واحد الخطا، برمجات المقابله في ليله القدر، وهذا كان خطا فادح جدا، لان كنعرفوها مصطفى ليله القدر يعني القيمه ديالها الكبيره، وما يمكن شي واحد كاع يمشي كتحكم حتى على دوك اللاعبين المساكن انهم تفوتهم ديك الليله ويمشيو يبقاو يجروا في الملاعب الى غير ذلك، والجمهور. لذلك فقرار التاجيل كان قرارا سليما، ولو ان من وجهه النظر ديالي ما كانش خصها تبرمج كاع من اصله يوم السبت. لا بالتالي ما السي مصطفى السي حسناوي بالنسبه للقضيه ديال الهبطي، باش نشدوا الاعصاب من الوسط كما كنقولوا، ما حنا مع هذا ما حنا مع ذاك، لان القانون هو اللي غادي يقول الحسناوي لمن له الحق. الهبطي اللي عنده الدلائل والدوافع ديالو فهو يبينها. الرجاء الرياضي كمؤسسه وكفريق كبير وعريق هو يدافع الحقوق ديالو، والقضاء في هذه المساله يعني غادي ياخذ يعني المجرى ديالو، واللي يستحق شي حاجه ياخذها. الهبطي كان موحق غادي ياخذ الحق ديالو، كان غير مخطئ فغادي ننتظروا عقوبات. ونتمنوا يا حسناوي باش الناس ما يقولوش حقا راه كتجي على هذا وتجي على هذا. حنا نشدوا الاعصاب من الوسط حسناوي ونكونوا دائما حياديين كما العاده. بالنسبه الاستمرار ديال زينباور حسناوي، هذا القرار يتحمله المكتب المسير لفريق الرجاء الرياضي. صحيح النتائج فهو كتشفع لزينباور، والرجاء الرياضي هو اول فريق في العالم الحسناوي لحد الان في العالم اللي ما خسرش في اي مقابله. تشوف الدوريات كلها اللي كاينه في العالم كلها، الفريق الوحيد الهلال مصطفى شكون؟ السعوديه. الهلال ما خسرتش. الهلال لا الهلال زيد الهلال ما خسرتش مصطفى. الهلال ما خسر. الهلال ما خسرش في منافسات حسناوي القاريه الخارجيه. خسرت في والو عندها 30 اذا كاين الرجاء والهلال، هادو جوج فروق. كاين مصطفى انديه اخرين ما خسروش، كاين انديه اخرين ما خسروش. نعم. اذا من خلال النتائج اللي حصل عليها فريق الرجاء كيتشفع المدرب بالاستمرار ديالو، مع العلم انا حسناوي انا عندي راي اخر. دائما الراي ديالي انا ما كان الناس ديال الرجاء والجمهور ديال الرجاء ديما مقتنعين بالمدرب، كيشوفوا بان المدرب دار نتائج ايجابيه.
ونتمناو بان الرجاء الرياضي في المنافسات المقبله وخصوصا عصبه ابطال افريقيا يكون كيدير كاحسن يعني الممثل لكره القدم المغربيه، بحكم انه الممثل غيكون الممثل الثاني له ولا فريق الجيش الملكي في المنافسه. بالنسبه للمباراه ديالو المقبله امام شباب محمديه، على الورق ديما كنقولوا بان الرجاء الرياضي حسنا هذه المباراه فهو يعني ما يقدرش حسناوي يخرج بهذه المنافسه بواحد الشكل سوا، ولكن هذه منافسه ديال كاس العرش. كنعرفوا الدراري ديال المحمديه حسناوي بهذه اللغه ديال الكره كنقولوها كواريه، وخصوصا ملي كيلعبوا مباريات قوي مع الرجاء او مع الوداد كيلعبوا بواحد المجهود اللي هو مضاعف. اذا الرجاء خصو يرد البال ديالو من هذه المباراه. حنا ملي كنقول رد البال ديالو ماشي الناس باش حتى يسحبونا حنا باغيين الرجاء تربح، غير حنا كنتكلموا على بحكم انا كنتكلموا على الرجاء وشباب محمديه نتمنوا ليه حتى التوفيق. الرجاء الرياضي نتمنوا ليه التوفيق، واللي داز بهم حنا غادي نصفقوا عليه. مع العلم على الورق الان كنشوفوا بان فريق الرجاء الرياضي حسناوي باللاعبين اللي عنده والظرفيه اللي عنده كنظن بان ما غاديش يخلي هاد المباراه تمر يعني تدوز من حداه باش يتاهل للدور المقبل. ونتمنوا لهم حظ موفق للرجاء وللمكتب المسير اللي كيشتغل بواحد الشكل اللي هو احترافي. وكذلك ما نساوش حسناوي ان المكتب المسير فهو يشتغل كذلك على الاكاديميه ديالو، وبلي بدا بواحد الشكل اللي هو مبكر لاعاده كذلك للرجاء الرياضي المكان ديالو الطبيعي، بالاعتماد كذلك على ابناء ديال المدرسه والتطعيم ديالهم ببعض اللاعبين اللي يكونوا من قيمه فريق الرجاء.